الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون لكم دينكم ولي دين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد
ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان يا ديان يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة ويا رحيمهما اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات اللهم يا شافي أيوب اشفنا ومرضى المسلمين والمسلمات أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحانك يا رب سبحانك يا ربنا سبحانك من دبر الأمور سبحان من دبر الأمور سبحان من قدر الدهور سبحان من نور النور اللهم نور وجوهنا وقلوبنا وصدورنا بالقرآن اللهم نور أعيننا من القرآن اللهم نور أعيننا بالقرآن اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا سبحان ذي الجبروت سبحان ذي الملكوت
سبحان ذي الجلال والإكرام سبحان الحي الذي لا يموت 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 سبحانك يا ربنا إنا كنا من الخاطئين اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا سامع الأصوات يا هازم الأحزاب يا مجري السحاب يا منزل الكتاب يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا بالقرآن العظيم اقض حاجاتنا بالقرآن العظيم اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر نعوذ بك من وحشة القبر نعوذ بك من ظلمات القبر نعوذ بك من عذاب جهنم نعوذ بك من عذاب النار نعوذ بك من فتنة المحيا والممات نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إني كنت من الظالمين اللهم لك الحمد بالإسلام وبالإيمان لك الحمد أنت رب السماوات والأرض أنت رب العرش العظيم أنت رب العرش الكريم أنت الكريم أنت الكريم اللهم أكرمنا بالقرآن في الدنيا والآخرة في الدنيا والآخرة ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا يا حي يا قيوم اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك اهدنا الصراط المستقيم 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 نعلم أن الله على كل شيء قدير اللهم عليك باليهود اللهم عليك بالصليبيين يا هازم الأحزاب اللهم عليك بالهنود أهلك الظالمين بالظالمين
سلم يا رب سلمنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا، اللهم احفظ بلاد المسلمين، اللهم احفظنا وبلادنا وبلاد المسلمين. اللهم احفظنا، اللهم أيدنا بروح القدس، اللهم أيدنا بجنود الملائكة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم فاعف عنا، اللهم فاعف عنا، إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا. سبحانك يا رب، سبحانك يا رب، لا إله معك، لا إله معك. أنت الله، أنت إلهنا، أنت إلهنا وإله كل شيء، وإله كل شيء. أنت إلهنا وإله كل شيء. اللهم تقبل منا جميع عباداتنا، تقبل منا تلاوتنا وسجودنا وقيامنا وصيامنا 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 وسحورنا وسحورنا وسحورنا. اللهم تقبل منا صدقاتنا. اللهم أعزنا في الدنيا والآخرة بالقرآن. اللهم أعزنا في الدنيا والآخرة بالقرآن. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وصلى الله تعالى على نبينا وحبيبنا وسيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين.